السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناتكم قناة سفينة قلب العلم لهذا المساء. اليوم هو يوم الأحد 11 من شوال 1442 للهجرة، الموافق لل23 من أيار 2021 للميلاد. أبدأ معكم على بركة الله في قسم تعليم اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية. الدرس هو 39. عنوان الدرس الاسم المقصور. الاسم المقصور. Bonjour et bienvenue de la chaîne du navire du corps de la science. Aujourd'hui, c'est dimanche 11 شوال 1442 للهجرة، 23 mai 2021 للميلاد. Aujourd'hui, je vais commencer la leçon 39. Le titre, le nom, restaurant. Le nom, restaurant en langue arabe, الاسم المقصور. nom الاسم، le nom الاسم المقصور restaurant. D'accord. Je vais commencer. Je lis avec vous. Il existe certains noms dans la langue arabe se terminent par un alif appelé الألف المقصورة. الألف المقصورة qui s'écrit ici. Qui s'écrit ya sans point, sans deux points, sans deux points. Ya sans deux points. ألف مقصورة. الألف المقصورة. الألف المقصورة. Exemple: المستشفى. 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 ألف مقصورة sans deux points. يا sans deux points. ألف مقصورة. الألف المقصورة. المستشفى. المستشفى. أو ألف. exemple: ألمانيا. ألف ألمانيا. إذن donc ألف مقصورة ألف مقصورة. exemple: المستشفى. ألف exemple: ألمانيا. Je répète avec vous. Elle existe. يوجد. certains noms. توجد. أسماء معينة. أسماء معينة. Elle existe certains noms. توجد أسماء معينة dans la langue arabe. في اللغة العربية. se termine par un ألف. نعم. تنتهي أو منتهات بالألف. منتهات بالألف. منتهات بالألف. الألف نوعان. دو سو. نعم. أبولي تدعى تسمى الألف المقصورة. الألف المقصورة. المقصورة. restaurant المقصورة. نعم. الألف المقصورة qui s'écrit تكتب والتي تكتب هكذا. يا بدون نقطتين. يا بدون نقطتين. يا sans deux points. نعم. ألف مقصورة. exemple: المستشفى. أو ألف عادية. ألف طويلة. ألف exemple: ألمانيا. ألمانيا. نعم. on appelle نسمي ce genre الجنس. هذا الجنس أو هذا النوع. دو نوع من الاسم. نسمي هذا النوع من الاسم أو الجنس من الاسم. on appelle ce genre de nom الاسم المقصور. الاسم المقصور. le nom restaurant.
le nom restaurant. Est-elle, est-il, ont pour particularité, خصوصية et ils ont يملك خصوصية أو لديه خصوصية بأن leur marque de variation sont sous-entendues, sous-entendu مقدرة. نعم. إذن علامة الإعراب علامات الإعراب. نعم. لها leur علامات الإعراب leur marque de variation الإعراب sont sous-entendu مقدرة وليست معربة إنها مقدرة et donc وإذا. نعم. نباريس لا تظهر لا تتضح لا تظهر. نعم. n'apparaissent pas à l'oral à cause لا تظهر شفهية oral نطقا شفهية oral. نعم. à l'oral à cause بسبب à cause de l'alif أن الألف التي rend leur prononciation impossible أن النطق متعذر impossible مستحيل impossible. نعم. impossible. نعم. Je répète avec vous. Il existe certains noms dans la langue arabe se terminent par un alif appelé al-alif al-maqsouratu qui s'écrit يا son deux points الألف المقصورة exemple المستشفى ألف مقصورة أو ألف exemple ألمانيا ألف مقصورة أو ألف. الاسم المقصور on appelle ce genre de nom الاسم المقصور le nom restaurant. Ils sont pour particularité que leurs marques de variation sont sous-entendues مقدرة et donc n'apparaissent pas à l'oral à cause de l'alif qui rend leur prononciation impossible. أن النطق متعذر أو مستحيل impossible. نعم. تمرين 1 exercice 1. تأمل الأمثلة الآتية. Observe avec attention. Observe avec attention. تأمل. Observe avec attention. بحذر. نعم. تأمل les exemples suivants. البيت la maison. في البيت dans la maison. من البيت إلى البيت. في البيت في le proposition في dans le proposition من le proposition إلى. لاحظوا الآن في البيت. Observe avec attention. في البيت من البيت إلى البيت. D'accord. Maintenant المستشفى ألف مقصورة.
المستشفى. لا نقول المستشفي. في المستشفي خطأ، ألف، الألف المقصورة. في المستشفى، في المستشفى الألف المقصورة. في المستشفى ألف صغيرة. في المستشفى. من المستشفى، إلى المستشفى. إذن في، من، إلى، même chose. مستشفى مستشفى مستشفى. في المستشفى. من المستشفى إلى المستشفى. إلى المستشفى. Donc, et donc, n'apparaissent pas à l'oral à cause de l'alif, à cause de l'alif, qui rend leur prononciation impossible. impossible مستحيل. نعم. أمريكا. في أمريكا. من أمريكا إلى أمريكا. في أمريكا. même chose. في أمريكا. من أمريكا إلى أمريكا. نعم. ألمانيا. في ألمانيا. يا. من ألمانيا. يا. إلى ألمانيا. يا. même chose. إذا هذا معنى الألف المقصور. الاسم المقصور. الاسم المقصور. المستشفى الاسم مقصور. أمريكا الاسم مقصور. ألمانيا اسم مقصور. إذا مقصور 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 مقصور. هذا هو الاسم المقصور. لو نوم reste rien. reste rien. نعم. لو نوم reste rien. نعم. المستشفى. l'hôpital. لا hôpital. l'hôpital. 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 المستشفى. إذن المستشفى. المستشفى. l'hôpital. ألمانيا. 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 إنجلترا. أنجلت. أنجلتير. أنجلتير. إنجلترا. أمريكا. أمريك. أمريك. سويسرا. سويس. سويس. نعم. سويسرا. سويس. نعم. هذا هو التمرين الأول. التمرين الأول. تأمل. observe avec attention. تأمل. نعم. les exemples suivants. هذه الأمثلة التالية. البيت. في البيت. من البيت إلى البيت. الآن maintenant با كسرة. لا نقول في المستشفى. في أمريكي. c'est faux. c'est vrai. في المستشفى. من المستشفى إلى المستشفى. في أمريكا. من أمريكا إلى أمريكا. في ألمانيا. من ألمانيا إلى ألمانيا. نعم. التمرين الثاني. exercice 2. اقرأ واكتب. اقرأ واكتب. لي écrit. أولا. 1. هذا الطبيب. هذا الطبيب من إنجلترا. نعم. هذا الطبيب من إنجلترا. إنجلترا. هذا الطبيب. هذا الطبيب من لو بروبوزيسيون. من après إنجلترا. را. را. إنجلترا. هذا الاسم. هذا الاسم لو نوم ريستوريان. ريستوريان. نعم. ذهب حامد إلى فرنسا. فرنسا. ذهب حامد إلى فرنسا. إلى فرنسا. فرانس. ذهب حامد إلى فرنسا. ذهب حامد إلى فرنسا. ذهب لو فيرب. لو فيرب. ذهب حامد.
حامد le nom propre masculin. Il a le proposition il a vers فرنسا vers ou à فرنسا France. إذا ذهب حامد إلى فرنسا. محمود le nom propre masculin محمود مريض محمود مبتدأ مريض خبر. مريض ملاذ et malade. نعم. من هو محمود الآن هو الآن maintenant الآن هو الآن في المستشفى le nom restaurant الاسم المقصور. إذا المستشفى الاسم المقصور المستشفى. نعم. المستشفى. نعم. هو الآن في المستشفى. هو masculin. محمود هو الآن maintenant في le proposition dans المستشفى l'hôpital. هو الآن في المستشفى. محمود مريض هو الآن في المستشفى. 4 ذهب allez ذهب. عبد ذهب le verbe ذهب. عبد الله le nom propre masculin. عبد الله عبد serviteur عبد. المعنى serviteur ou esclave ou serviteur ou esclave. عبد الله le nom propre masculin. ذهب عبد الله من le proposition من. نعم. من de égale langue française de. من ألمانيا إلى vers إنجلترا. إذا من ألمانيا إلى إنجلترا. من إلى. نعم. ذهب عبد الله من ألمانيا إلى إنجلترا. من ألمانيا إلى إنجلترا. نعم. إنجلترا. 5 خامسا ذلك الكتاب. ذلك مبتدأ ذلك الكتاب. الكتاب بدل. لابوزي بدل. ذلك الكتاب لعيسى. حرف الجر لو بروبوزيسيون عيسى لو نوم ريستوريان. عيسى المستشفى. عيسى إنجلترا. وذلك الكتاب لموسى. لو نوم ريستوريان. نعم. ذلك الكتاب لو ليفغ. ذلك الكتاب لعيسى. نعم. وذلك الكتاب لموسى. عيسى le nom propre masculin. موسى le nom propre masculin. نعم. 6 سادسا هذا المهندس. ingénieur المهندس. المهندس. هذا المهندس. نعم. من أمريكا. من le proposition من de أمريكا.
أمريكا. أمريكا le nom restaurant الاسم المقصور. إذن إنجلترا الاسم المقصور، فرنسا الاسم المقصور، المستشفى الاسم المقصور، إنجلترا الاسم المقصور، عيسى الاسم المقصور، موسى الاسم المقصور، أمريكا الاسم المقصور. ألف. ألف أو الألف المقصورة، الألف المقصورة، الألف المقصورة، الألف المقصورة، الألف، الألف، ألف أو ألف مقصورة. نعم. تمرين ثالثا اقرأ لي. اقرأ. التمرين exercice 3. التمرين الثالث أو تمرين 3 اقرأ لي. أولا 1 السبورة. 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 نعم. السبورة. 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 سبورة. تابلو. pardon. تابلو. تابلو. ardoise. ardoise ou tableau. إذن le tableau السبورة. ardoise. ardoise. l'ardoise السبورة ou le tableau السبورة. même chose. نعم. إذن السبورة. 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 le tableau. l'ardoise. السبورة أمام الطالب. أمام devant. أمام الطالب. أمام الطالب. السبورة أمام الطالب وهي هي elle السبورة en langue arabe ثمينة مؤنث. المؤنث مؤنث يأخذ ماذا؟ يأخذ هي elle. وهي خلف derrière خلف المدرس. خلف المدرس كسرة. وهي خلف المدرس l'enseignant. l'enseignant المدرس. خلف derrière هي elle. نعم. أمام devant الطالب l'étudiant. نعم. السبورة le tableau. إذن السبورة أمام الطالب وهي خلف المدرس. السبورة le tableau أمام الطالب. أنا الطالب أمام الطالب وهي أنا المدرس. أنا المدرس l'enseignant. je suis enseignant. نعم. وهي خلف derrière المدرس. نعم. إذن السبورة أمام الطالب وهي خلف المدرس. نعم. ثانيا أين سيارة المدرس؟ أو أين سيارة la voiture المدرس d'enseignant. أين سيارة المدرس؟ أو أين سيارة المدرس؟ أين سيارة المدرس؟ هي elle أمام المدرسة devant. أمام المدرسة l'école. إذن المدرسة l'école. أمام devant هي أمام المدرسة. أين سيارة المدرس؟ هي أمام المدرسة. ثالثا 3 أين بيت الإمام؟ إمام. بيت la maison d'imam. أين بيت الإمام؟ أين بيت الإمام؟ أين بيت الإمام؟ أين بيت الإمام؟ نعم. رابعا ثالثا أين بيت الإمام؟ la réponse بيت الإمام خلف المسجد. derrière المسجد la mosquée.
la mosquée. بيت, la maison. La maison du monde, derrière. نعم. خلف, derrière la mosquée. نعم. بيت الإمام خلف المسجد. 4. رابعا. أين جلس حامد؟ حامد, le nom propre masculin. جلس, جلس, le verbe جلس. أين جلس؟ أين جلس حامد؟ جلس خلف محمود. جلس, جلس, le, جلس, le verbe خلف, derrière, محمود. محمود, le nom propre masculin. إذا محمود اسم علم مذكر. اسم علم مذكر. خلف, جلس خلف محمود. 5. 5. ذهب عمار إلى المسجد وجلس أمام المحراب. ذهب, ذهب, ذهب عمار, le nom propre masculin, اسم علم مذكر, إلى حرف الجر, إلى حرف جر, le préposition إلى المسجد, la mosquée, و et جلس assis, نعم, أمام devant المحراب. المحراب, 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 remarque 6. ملاحظة أولى, remarque. remarque 1, ملاحظة. نعم, ملاحظة, ملاحظة, ملاحظة. الآن, الآن, الآن maintenant. الآن maintenant, هو الآن في المستشفى. نعم, هو الآن في المستشفى. الآن maintenant est un adverbe de temps. إذن ظرف زمان. إذن temps زمان, زمان. adverbe ظرف. ظرف زمان, ظرف الزمان. adverbe de temps. un adverbe. un adverbe de temps. et un adverbe de temps. ظرف زمان, ظرف زمان, ظرف زمان. نعم. remarque, ملاحظة, 2. ثانيا, جلس, جلس, il s'est assis. il s'est assis, il s'est assis, il s'est assis, جلس. هو جلس, هو, هو, il. إذن il s'est assis. جلس, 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 il s'est assis. Et un verbe, نعم, a l'accompli. الماضي, l'accompli. فعل ماضي. verbe فعل, verbe فعل. l'accompli ماضي. في الماضي يعني. l'accompli في الماضي. فعل في الماضي. فعل في الماضي. هذا الفعل في الماضي. passé composé ou passé simple. نعم. فعل ماضي. ملاحظة, remarque 3. ملاحظة ثالثة. عبد, عبد, ذهب عبد الله. عبد, seulement عبد. عبد, serviteur ou esclave. esclave, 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 esclave ou serviteur. remarque 4. ملاحظة الرابعة. سبورة, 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 tableau, ardoise, ardoise ou tableau. ملاحظة الخامسة. remarque 5. فرنسا, فرنسا, France, فرنسا, France. فرنسا, فرنسا, le nom restaurant. restaurant, ça. نعم, فرنسا. نقول في فرنسا, من فرنسا, إلى فرنسا, même chose. نعم.
ملاحظة سيس غو ما المحراب المحراب سي سني signifie تعني signifie à l'origine في الأصل signifie à l'origine le lieu المكان le plus الأكثر distingué تميزا distingué تميزا le plus distingué de la maison في البيت أو et parfois la chambre أو أحيانا في غرفة la chambre إذن de la maison et parfois la chambre chez les juifs اليهود juifs عند اليهود chez les juifs ils représentaient leur lieu de prière الصلاة ils représentent chez les musulmans عند الإسلام l'endroit où se tient l'islam lorsqu'il dirige la prière نعم هذا هو المحراب وهكذا أنتهي معكم نعم avec vous la leçon 3 la leçon 39 le titre le nom restaurant الاسم المقصور je vous souhaite bonne chance إلى اللقاء au revoir مع السلامة